بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي ينزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخرى متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم بئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله إنه حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلك للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة والقائمون بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب الأميين أسلمت فإن أسلموا وقد اهتدوا فإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله يقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس وبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما هم من ناصرين. ألم تر الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم ويعرضون ذلك بأنهم قالوا له تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دين ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه وفيه كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك ممن تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين من يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منه تقاته ويحذركم الله نفسه وإلى الله الخير وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينهم أمدا بعيدا ويحذرهم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله ورسوله فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قال رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فهذا الملائكة وقال يصلي بالمحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال ربي أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر
قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإيقاظ. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك ما اصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحي إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلام أيهم أكفر بينهم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة من المقربين ويكلم الناس بالمهد وكهلا ومن الصالحين. قالت ربي أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسول إلى بني إسرائيل إني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه ويكون طيرا بإذن الله يبرئ لكم ولا برث ولا أحيي الموتى بإذنه وينبئكم بما آتاكم وما تدخرون من بيوتكم إن في ذلك آية لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم واتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا مكر الله خير والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي مطهرك من الذين كفروا وجعلوا الذين اتبعوك وهو كالذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم بما كنتم فيه تختلفون. الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا بالصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلو عليه من آيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. ومن حاجك به من بعد ما جاءك من العلم قل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا ونذركم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله الكاذبين. هذا له ولك الحق معه من إله إلا الله وإن الله له وإن الله له ولا يزكي فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ولا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم ما أنزلت التوراة والإنجيل من الله من بعد ما بعدها أنتم هؤلاء حاجزون بما لكم به علم فلم تحاجون بما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إنه الناس بإبراهيم الذين اتبعوا هذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لا تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبي دينه قل إن الهدى هدى الله يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجون إن ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتي من يشاء والله واسع عليم يحتسب برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. من أهل الكتاب من إن تأمنوا بقنطار يؤديه إليه ومنهم من تأمنوا بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل يقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن منهم لفريقا يلقون ألسنتهم من الكتاب لتحسبوه من الكتاب ما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وهو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول لله كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا من يأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. وإذ أخذ الله ميثاق النبي لما آتيتكم من الكتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما أمرتم تؤمنون النبي وتنصرونه قال أقررتم وأخذتم على ذلك إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون فغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله ما أنزل علينا وما أنزل على
إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط ما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحدهم منهم ونحن له مسلمون ومن يبتغي غير الإسلام فلن يقبل منه وهو في الآخر من الخاسرين كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن علم لعنة الله والملائكة والناس من خالدين فيها لا يغفر من العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إن الذين كفروا بعد إيمان ثم ازدادوا كفرا تقبل توبتهم أولئك هم الضالون. إن الذين كفروا بعدهم كفار فلن يقبل من أحد من الأرض ذهبا ولا افتدى أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل وأنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. ومن افترى على الله كلمات ذلك فأولئك هم الظالمون. صدق الله واتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم من دخلوا كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب يصدون عن سبيل الله من آمن تبغون عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات أولئك لهم عذاب عظيم ويمتد وجوههم وتسود وجوه أما الذين اسودت وجوههم وأكفرتم بعد إيمانهم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم في رحمة الله فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق والله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله فلو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون وإن يضروكم إلا أذى ويقاتلوكم ويولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة واسوكبوا إلا بحبل من الله وحبل من النار وباعوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك وما سبق كانوا يعتدون. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون بالخيرات أولئك من الصالحين. وما يفعلون من خير يكفروه والله ولي المتقين من الذين كفروا من دنيا من بعضهم ولا أولاد من الله شيئا أولئك أصحاب النار فيها خالدون. مثل ما ينفقون من هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر وأصحاب دار قوم ظلموا أنفسهم لا كتبوا وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دون الله يأمرونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم ما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. أنتم هؤلاء تحبونهم لا يحبونهم وتؤمنون بالكتاب يلهيه وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا أدوا عليكم الأنام من غير كل موتوا لغيرهم من الله عليم من ذات الصدور. وإن تذكروا مثلا من تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا ولا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. وإذا غزوت من أهل تنبئوا المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصرهم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمن لن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين ولا أن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمدكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقضوا أجرهم من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا ضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله ورسوله لعلكم ترحمون وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض عدة للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلهم سنن كثير في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم كرب فقد مس القوم كرب مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين ويعز الله الذين آمنوا ويهلك الكافرين تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه وقد رأيتموه وأنتم تنظرون. أما محمد إلا رسول قد خلت من قبل الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم من ينقلب ولا أكبر فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما كان نفس من تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يريد ثواب الدنيا نؤتي منها ومن يريد ثواب الآخرة نؤتي منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من كان نبي قاتل معه ربيون كثير وما ضعنوا وأصابوا في سبيل الله ما ضعفوا وما استكانوا والله يحب المتقين والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم وتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاهم وخير الناصرين سنقلبوا في قلوب الذين كفروا ربهم ما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومعهم النار بئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله بعد إذ تحسون بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم بإخراج الناس أمرهم بغم لكي لا تحزنوا ولا ما فاتكم ولا ما أصابكم الله خبير بما تعملون. ثم أن من بعد الغم يغنى سيغشى طائفة منهم طائفة وتهمت يظنون بالله غير الحق ظن الجاهل يقولون هل لنا من جن قل إن الأمر كله لله يفعل بأنفسهم ولا ما لا يدون لك ولا يقول لو كان لنا من الأمر كما قتلنا هؤلاء قل لو كنا في بيوتنا الذي كتب عليكم القتل إلى مضامن يبدي الله ما في صدوركم ولما يسمع في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استبدل لهم الشيطان من بعد ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا بالأرض وقالوا أذل لو كانوا عندنا ما ماتوا ومن ليجعل الله ذلك خسرة والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. وإن قتلتم في سبيل الله متم لا مغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. وإن قتلتم من الله إلى الله ترجعون وما إلى رحمة من الله لهم ولو كنتم تحزنون علينا القلب ولا انفضوا من حولك فاعفوا عنهم واستغفر لهم وشاورهم بالأمر وإذا أذنت فتوكل وإن الله بالمتوكلين. إن ينصركم الله ولا غالب لكم يأخذ لكم ومن ذا الذي ينصركم من بعد ولا على الله فليتوكل المؤمنون. وما كان بي أن يقول له إن يقول نحن هذا الذي يوم القيامة ثم يوفى كل نفس ما كسبت لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله ثم بسخط من الله معه جهنم ويؤذى المسيح درجات عند الله والله بصير مما يعملون. لقد من الله على المؤمنين بعد به رسول من أنفسهم يتلو عليهم آياته يزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أو لما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا كله من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان بإذن الله ليعلمون وليعلم الذين نافقوا غير لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله يدفعوا قالوا لو نعلم قتال لاتبعناهم والكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم الله أعلم ما يقتلون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فتروا ولا ينصرون الموت إن كنتم صادقين لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
فرحين بما آتاهم الله من فضله يستبشرون للذين لم يلحقوا بهم من خلف ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله ورسوله من بعد ما أصابهم القرح الذين آسروا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قالوا الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتقوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوا وخافون إن كنتم وخافون إن كنتم مؤمنين ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا من الآخرة ولهم عذاب عظيم إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم ولا يحسبن الذين كفروا إنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ما كان ليهدي المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان ليهديهم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء وآمنوا بالله ورسوله وتؤمنوا وتتقوا ولكم أجركم فلكم أجر عظيم ولا يحسبن الذين يقولون بما آتاهم الله من فضله خير لهم بل هو شر لهم يزيدون بما باقلوا به يوم القيامة إلا ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء وسنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حكمة ويقولوا ذوقوا عذاب الحريق ذلك ما قدمت أيديكم والله يذل الله الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان نأكله النار قل قد جاء رسول من قبل بالبينات بالذي قلتم قل فلم تكذبوهم إن كنتم صادقين فإن كذبوك فقل برسول من قبلك قد جاءوا بالبينات والذنب والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت إنما توفون أجوركم يوم القيامة ومن زحزح عن النار ودخل الجنة فقد فاز فهو الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لنبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا بئس ما يشترون لا تحسبن الذين يكفرون بما آتوا ويحبون أن يحمدوه أن يمدوا ما لم يفعلوا ولا تحسبنهم بما فازوا من العذاب والله ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب والذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذابا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم إني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعض من بعض فالذين هاجروا وخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وهم قتلوا ولو كفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن المآب وسنسال لا يغرنك كل الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب إلا من يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجر عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.